السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله هنعمل السجق الجميل ده بطريقة المحلات. تابعوا معايا الفيديو للاخر وان شاء الله يعجبكم. ما تنسوش اللايكات والاشتراك في القناة. معايا نص كيلو سجق، ومعايا طماطميتين مقطعاهم مكعبات، ومعايا 2 فلفل مقطعاهم بردك مكعبات، وبصلايه مقطعاها قطع صغيرة، ومعلقة توم. نروح هنا كده على البوتاجاز. معايا هنا طاسه كده حطها على النار، احط بقى فيها شويه زيت بس كده كويس جدا، مش هكتر لان السجق بينزل شويه من الماده الدهنيه اللي فيه. بعد شويه كده هنزل بقى بمعلقه الثوم واديها تقليبه كده، مش لازم تاخد اللون الاصفر، مش هخليها تغمق قوي يعني. بعدين بقى هنزل كده بالطماطم بعد ما شوحت الثوم شويه كده، بس ما قبل ما تاخد اللون الاصفر بتاعها هنزل شويه بالطماطم واديها بقى تشويحه واقلب كده كويس جدا، وهدي النار وهجيب غطا واغطي عشان الطماطم دي تنزل ميتها وتشرب، عشان الطماطم تستوي شويه. بعد ما الطماطم ما دبلت شويه بالشكل الجميل ده ونزلت ميتها وشربتها، هتاخد كده شويه طماطم وهنزل بقى بالسجق. السجق احسن حاجه تنزلي بالسجق وهو صحيح مش متقطع عشان ما يتهرش معاكي. دي تشويحه حلوه، وطبعا عايزه تقطعيه، فبعد ما ياخد التشويحه نشوف كده مع بعض. بعد ما ياخد التشويحه مع بعض لو عايزه تقطعيه قطعيه. بالشكل الجميل ده كده. ده نص كيلو سجق. انا مش هقلب كتير، انا كل اللي هعمله ان انا ههز كده الطاسه. تمام كده بالراحه، عشان مش هستخدم معلقه فيه كتير عشان ما ينهرش. بعد ما السجق خد التشويحه الجميله دي قعدت اقلب فيه كده، بعد شويه خد التشويحه الحلوه دي كده هنزل بقى بالبصل. وبعد ما انزل بالبصل هديله بردك تشويحه كده ويدبل مع السجق الجميل ده. انا لسه لحد دلوقتي ما نزلتش بالبهارات خالص. هسيبه شويه كده وانزل كمان بالفلفل. عايز تستغني عن البصل وتحطي فلفل بس ماشي، بس البصل بيديله طعم جميل وهو الفلفل. نديله كده تشويحه حلوه. هسيبه بقى يتشوح تشويحه حلوه كده واغطي عليه تاني. بعد ما سبت السجق شويه مع البصل ومع الفلفل بالشكل الجميل ده، ريحته تحفه. لسه محطناش توابل بس ريحته جميله. هحط له بقى الملح، بسم الله الرحمن الرحيم، والفلفل الاسمر. مش هكتر في الملح عشان السجق اوريدي بيبقى فيه متبهر، بيبقى فيه بهارات، وكزبره وكمون، بهارات لحمه، حاجات كده يعني معلقه صغيره نص معلقه صغيره، شطه، بابريكا. احنا ما حطيناش معلقه صلصه جاهزه، احنا اكتفينا بالطماطم اللي احنا حطيناها في الاول. شايفين بقى الريحه الجميله؟ انتوا شايفين الشكل الجميل، بس الريحه بجد تحفه. عايزه تقصقصي مثلا نجيب السجق قصقصيه بقى، ابداي قصقصيه دلوقتي. هو خلاص اتشوح ومش هينهرى مني. انا هسيبه بس شويه صغيرين كده واقول لكم بقى على حركه جميله كده. انا اول مره اجربها النهارده، اجربها معاكم، بس انا جربتها قبل كده قبل ما اصور الفيديو ده بطريقه قبل كده، بس كانت طعم السجق تحفه. انا اول مره اعمل السجق بالثوم، انا دايما بعمل السجق بالبصل بس جربت الطريقه دي
عجبتني قوي، فقلت لازم اجربها بقى مره كمان معاكم. بعد ما سبته يتشوح شويه كده السجق، بعد ما حطيت له بهارات، هجيب كده حته صغيره كده واحط كده، واحط نص معلقه صغيره توم مفروم، واشوحها كده بالراحه. ده بقى بتديها تيست رهيب. ممكن تعمليها في طاسه صغيره بره، بس ليه احنا هنحطها كده وهنشوحها من في النص كده. بعد ما هتتشوح هنروح حاطين عليها معلقه خل، بس هي بقى دي الدقه بتاعت السجق، بتوديه في حته تانية خالص، تبقى نفس طعم المحلات، غير طبعا الفحمه دي حاجه تانية. بعد ما شوحت التومه بالشكل ده كده، هنزل بقى بمعلقه الخل. بس كده، شمي بقى الريحه بعد ما تعملي الحركه دي، جميله بجد، حركه تحفه. هقلي بقى طبعا السجق كده كله في بعضه، وهسيبه بصي مش اكتر من 5 دقايق بس على النار، وبعدين هطفي عليه. وهنعمل لا اما يعني نحطه في السندوتشات، نحشيه السندوتشات، لا اما نعمل جنبيه مكرونه. انا النهارده هعمل جنبيه مكرونه، طبعا مش هصور بقى المكرونه لان معروف المكرونه بتتعمل ازاي عشان ما اطولش معاكم الفيديو النهارده كان طريقه عمل السجق زي المحلات والطشه السحريه بتاعته. وكده يكون السجق بتاعنا خلص بالشكل ده. طبعا انا قلت لكم لو عايزه تقطعيه قطعيه، انا بقى هقدمه بالشكل ده مش هقطعه، ومقدمه جنبيه مكرونه. ممكن تعمليه السندوتشات بيبقى جميل قوي، الصوص الجميل بتاعه التحفه ده بالشكل الجميل ده كده. النهارده عملنا مع بعض السجق بطريقه المحلات وبالطشه الجميله بتاعته، جربوها تعجبكم قوي قوي. ممكن تكملي تحطي له فحمايه هيبقى حلو، بس انا ما عملتلوش حركه الفحمه دي خالص، انا حبيته بالطريقه دي. طبعا بالفحمه حلوه جدا. وكده وصلنا لاخر الفيديو. عملنا النهارده مع بعض السجق الجميل بطريقه المحلات، يا رب تكون عجبكم. وكانت معكم ايمان هلال، مطبخي وقناتي على الفيسبوك وعلى اليوتيوب اكل زمان في مطبخ ايمان. تابعوني باللايكات والاشتراك. مع السلامه، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.